والله يا ولد هنا ماكو شغل بالضيم. يا اخي عمار عوفنا من سالفة الشغل، شلونكم شو اخباركم؟ والله الحمد لله بخير. تمشي والله مو زين شباب. ليش؟ خيرك علاوي؟ محتاج فلوس. ايش قد محتاج؟ محتاج تقريبا 100,000. والله علاوي انا لو عندي تستاهل. والله ما عندي محتاج. والله وديك انا محتاج ما قلت لك. مشكور. خيرنا علاوي. يا عمار خادم شباب. بس لحظة. براحتك براحتك حسين. الو ها ابوي. اي شوية وجاي للبيت، بس شوية طالع ويا عمار وعلي. يلا جاي لحظة. ها حسين وين؟ ها بس الوالد رادني. يلا يلا مشونا. يلا هذا. يلا براحتك براحتك، لمتى نلتقي ان شاء الله؟ ان شاء الله مرتكم العصر. لك هاي فلوس اخذتها من اسم حسين خلصن، خله خابره هلبة تودي لي، هو هذا فطير. الو ها حسين خويا قلق الله. حياك الله علاوي، شلونك؟ شلونك؟ الحمد لله. وين انت؟ بالبيت انا. زين اخوي محتاج فلوس. علاوي شنو اعطيتك اياها؟ انا مش ما كفنك؟ اي والله خلصن محتاج بعد، ارجعها لك انا ان شاء الله. لا عادي علاوي براحتك بالخدمة. اي والله بس ايش قد محتاج هسه؟ محتاج 150 اذا هاي، اذا عندك. ان شاء الله العصر. انتظر اخوي لان محتاجين كلش انا. okay. يلا حبيبي. ماشي. في امان الله، في امان الله. الله يسعدك ابوي. حياك الله وليدي. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك بالدراسة ان شاء الله؟ الحمد لله ابوي زين. يلا يلا. ابوي محتاج فلوس. ايش قد ابوي؟ 150. ايش دعوه ابوي؟ مو اعطيتك 500؟ ابوي بعد انا شاب اصلا. ابوي كان اشتغل والله العظيم جاي اشتغل ان شاء الله ابوي بس بالعطله اشتغل واعاونك. يلا ابوي. هاي ابوي 75 عندي، كافي عليك؟ عادي ابوي. يلا ابوي. ودير بالك على نفسك. ان شاء الله. ولا تمشي ويا صديق السوء. ان شاء الله. ماشي ابني؟ هاك ابوي. هاك. في امان الله. في امان الله. حسين شلونك؟ شو اخبارك؟ قواك الله. شنو وين رايح امسير عليك؟ عندي شغله والله قضيها وارجع. وين بالله مثلا؟ بس عندي شغله ويا وين رايح؟ علاوي رايح العلاوي. شو تسوي؟ محتاج فلوس وارد انطيك. شنو محتاج فلوس؟ شنو صدق كذي؟ معود هذا مستغلك. لا والله العظيم اصدقاء احنا. العباس يا مرة ياخذ منك فلوس. ما عليك ما عليك. تعال يا معود. الله يساعدك علاوي. هلا حسين شلونك؟ شلونك؟ جبت لك الفلوس. يا اخوي رحم الله والديك. ايش قد اخوي؟ 75 هذا. لا اخوي مو قلت لك 150. يا اخوي الوالد ما عنده وطالب. ولا عنده خير من الله، ايش بيه؟ شو القضية؟ شو اسوي له؟ شوفه ضربه سوي له شيء، اهم شيء يعطيك اخوي بهاي الحالة. ابوك ما عنده ايش بيه يصير عليك. okay اذا روح روح شوفه. يلا اخوي يلا. الله يساعدك. حياك الله. محتاج فلوس ابوي. شو مو انطيتك تو 75؟ احتاجهم. ما اقدر ابوي بعد. اريد اطلع انا عندي طلع يلا احتاج. ما اقدر ابوي ما عندي. طيب بسرعة. ما عندي ابوي. ابوي ابوي عوفني. حرامات ما غزر وياهم ملح حرامات جازوا محبتك بالجرح. الله يساعدك. هلا حسين شلونك؟ جبت لك الفلوس حجي. اي كم وصل زلمة؟ 250 جبت لك. هاي هي شكرا. بس ابوي قام يشك بيه. يابا شنو يا ابوك؟ ضربته ووقع على ظهره. وقام يشك بيه يقول لي وين جاي تودي الفلوس؟ لا والله. بس تعال تعال ما عليه ابوك تعال. تعال عندي شغله محضر لك شغله احلام وردية شوف بيه. لا صدق. هاي الحبايه باللحه وشوف. يصير. ما لها غير. ترتاح نفسيا هاي خوف تعارك وهاي. لا ترتاح نفسيا. يلا. لا. دخلت انا. ما موجود بويا حسوني، صار غارب غيابك بويا. السلام عليكم عمي. عليكم السلام. شلونك؟ شو اخبارك؟ حياك الله. قواك الله. تعبان؟ اي والله من ورا حسوني. ايش ماله؟ هد حيلي صار له اسبوع ما موجود. لا صدق. انت وين كنت صار لك اسبوع؟ كنت مسافر عمي وتو هاي جيت من الشغل تعبان وقلت خليني امر صوب. الله يوفقك ان شاء الله وليدي. ما شفت حسوني هسه انت؟ والله اخر مرة شفته قبل اسبوع هنا سلمت عليه وقال راح صوب صديقنا علاوي. وين بيت هذا علاوي؟ نهاية المنطقة. والله بس خليني اقول لك عمي. قول حاج. شو اسمه علاوي ياخذ ترى فلوس من ابنك. اي والله العظيم. اي وما يردين لي لقى دين وترى ضحك عليه، دير بالك منه هذا علاوي خطر. والله والديك. داعته. والله والديك. يلا. بويا حسوني وين راح؟ صار له اسبوع غايب عن البيت، بويا حسوني. بويا حسوني بياك الظلمة البيت، بويا حسوني. وين ما اروح القى جروح، عايف نموت وما بي روحاني، ما بي روح. ابكي وراك ذلي هواك. اخر فترة ضربني بظهري وكسر ظهري. لا صدق. والله العظيم. يا الله في ضحك. ايه شلونكم؟ شو اخباركم يا والله الحمد لله.